بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب. والنهاردة هنجاوب على سؤال: لماذا دراسة المسيحية أصلا؟ في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الاحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الاشعارات بكل الحلقات الجديدة. في بعض الناس مش مدركين حجم الاستفادة اللي ممكن يحصل عليها المسلم لو درس المسيحية. لازم اولا ناخد في اعتبارنا نقطتين في غاية الاهمية. رقم واحد، لازم ما ننساش ان المسيحية هي الديانة رقم واحد في العالم، واللي ليها اكثر عدد من الاتباع، ويليها الاسلام في المركز الثاني. النقطة الاولى دي معناها ان انت غالبا في حياتك هتقابل شخص مسيحي. تاني نقطة هي ان المسيحيين بيسعوا الى نشر دينهم، سواء تحت اسم التبشير او التنصير. يبقى بالتالي بناء على النقطة الاولى والتانية، في فرصة كبيرة جدا ان انت تتعرض للتبشير او التنصير. النقطة الثالثة الهامة جدا هي ان المسيحيين لما بييجوا ينشروا دينهم غالبا بينشروه بالكذب علشان يخدعوا الجهال في انهم يعتنقوا المسيحية. فبالتالي من ضمن الفوائد الكبرى اللي انت هتكتسبها بسبب مشاهدة هذه الفيديوهات هو انك هتكتسب نوع من انواع المناعة ضد التبشير او التنصير، ومفيش مسيحي هيقدر يضحك عليك ويحاول يقنعك بعقيدة باطلة، لانك هتكون عارف حقيقة معتقده. في نقطة كمان في غاية الأهمية: بما انك غالبا في حياتك ممكن تقابل شخص مسيحي، فليه ما تدعوهوش للإسلام؟ الإسلام العظيم من خلال القرآن الكريم بيذكر الديانات الكثيرة اللي كانت موجودة أيام بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فبالتالي من خلال مشاهدة هذه الفيديوهات هتلاقي نفسك اكتسبت أكثر من فائدة في غاية العظمة هتنفعك أنت شخصيا كمسلم مؤمن. أول نقطة هي إن يقينك هيزيد فيما يخص تصديق الآيات القرآنية، لأنك هتدرك إن الآيات القرآنية اللي بتتكلم عن عقائد النصارى آيات في غاية الدقة، وبتصف النصارى وصف صحيح جدا. تاني نقطة، زي ما سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: لا يعرف الإسلام من لا يعرف الجاهلية. فبالتالي لما تعرف عقائد النصارى المليئة بالشرك والمليئة بالكفر، هتقدر تعرف قيمة التوحيد أكثر وهتثبت على دينك أكثر. ثالث نقطة هي إنك هتكون مؤهل أكثر لدعوة المسيح للإسلام، بما إنك أصبحت أكثر إدراكا للتوحيد النقي اللي انت عليه، وأصبحت أكثر إدراكا لمواطن الفساد الموجودة في عقيدة المسيحي ومدى الكفر والشرك اللي عنده. هتبقى أقدر على إنك تستبدل هذا الكفر والشرك وتبينه للمسيحي بالتوحيد النقي اللي انت عليه. يبقى في النهاية من خلال مشاهدة فيديوهات مدخل إلى دراسة المسيحية هتكتسب نوع من أنواع المناعة ضد التبشير أو التنصير، وهيكون عندك إدراك أكبر لقيمة الآيات القرآنية اللي بتتكلم عن عقائد النصارى، وهيكون عندك إدراك أكبر لقيمة التوحيد النقي اللي انت عليه كمسلم. وفي النهاية هتكون مؤهل أكثر لدعوة المسيحي للإسلام، وفي النهاية هتلاقي نفسك ثابت أكثر على الإسلام ومدرك أكثر لقيمة الإسلام. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو كان الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب، ولو تقدر تدعم وترعى محتوى القناة زور صفحتنا على باتريون، هتجد الرابط أسفل الفيديو. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.